أنا متأكد من أنه من وقت لآخر تشعر بأن كل شيء سيء. أعني عندما تنظر إلى ما مر من حياتك وتسأل نفسك كيف مرت السنوات ال10 الماضية بهذه السرعة، وتقول لنفسك أنا لم أحقق شيئا. لا تقلق، فأنت لست الوحيد الذي يشعر بذلك. المشكلة في الإنجازات هي أنه عندما تحدد هدفا تعتقد أن لديك كل الوقت في العالم، حيث تريد أن تصبح مليونيرا بحلول العام المقبل وليس في غضون 10 سنوات، لأن فكرة أن عليك الانتظار لمدة 10 سنوات تبدو سخيفة بالنسبة لك. لذلك من المحتمل أن تماطل وتستمر في التأجيل حتى اللحظة الأخيرة، ولكن بعد ذلك سيكون قد فات الأوان. هل تتذكر أيام الكلية؟ حيث لا تبدأ العمل على أي مهمة في وقت مبكر، بغض النظر عن كم المرات التي تخبر فيها نفسك أنك ستفعل ذلك. وما يحدث في نهاية اليوم هو أنك ستبقى مستيقظا طوال الليل لإنهاء المهمة، لأن الموعد النهائي هو صباح اليوم التالي. ولكن على عكس الكلية في الحياة الواقعية، تكون مسؤولا فقط أمام نفسك عندما تحدد هدفا. لهذا السبب ستستمر في تأجيلها لسنوات، وفي بعض الأحيان سوف تشعر بأن الحياة سيئة، وسوف تكون على حق. هذا هو الوقت الذي يأتي فيه الانضباط الذاتي إلى الصورة. يكاد يكون من المستحيل أن تكون مفرط الإنتاجية لفترة طويلة. قد تكون قادرا على القيام بذلك لمدة يوم واحد أو يومين، وربما أسبوعين، ولكن ليس أكثر من ذلك. مما يعني أن الطريقة الوحيدة لتحقيق هدف كبير هي تحقيق القليل منه كل يوم. قد يبدو أن البقاء مخلصا طوال الوقت مستحيلا، لكن العكس هو الصحيح. في الواقع، الانضباط الذاتي أسهل بكثير من إجبار نفسك على أن تكون مفرط الإنتاجية كل أسبوعين. من المحتمل أن تكون عطلات نهاية الأسبوع هي أكثر أيامك غير المنتجة، حيث أنك لست مضطرا للاستيقاظ في وقت محدد. ويومك في معظم الأوقات يكون عشوائي وغير مخطط له بشكل صحيح. بينما خلال أيام العمل عليك اتباع روتين اعتدت عليه بالفعل، مما يجعل الأمر أسهل. قد يبدو من الممل تحويل حياتك إلى روتين صارم، ولكن ربما تكون هذه هي الطريقة الوحيدة للبقاء منتجا على أساس يومي. في كثير من الأحيان سوف تشعر بالإحباط، لأنك تفعل نفس الأشياء كل يوم في نفس الوقت تقريبا دون رؤية أي تقدم ملحوظ. ولكن في غضون عام، عندما تنظر إلى الوراء فإن نصف الساعة التي اعتدت أن تقضيها في صالة الألعاب الرياضية كل يوم تبدأ أخيرا في إظهار بعض النتائج. حتى ذلك الحين، لن تشعر بالضرورة بالفرق لأن التقدم كان بطيئا وكان يحدث على مدار العام. الطريقة الوحيدة هي أن تنظر إلى الوراء في صورة لنفسك قبل عام. ومع ذلك، فإن الانضباط الذاتي له مشاكله الخاصة، حيث أنه في اللحظة التي تنحرف فيها عن روتينك ولو قليلا، يمكن ذلك أن يدمر يومك بأكمله. في بعض الأحيان، إذا ذهبت إلى الفراش بعد ساعة أو ساعتين مما تفعل عادة، فيمكنك أن تتوقع من نفسك أن تكون غير منتجة تماما في اليوم التالي، لأنك ستستيقظ في وقت متأخر وتزعج روتينك. شخصيا قد اختبرت ذلك عدة مرات، ومن الصعب حقا أن تكون في مكان ما في الوسط. أنت إما منضبط أو لا. إذا كنت تعاني من أجل ضبط نفسك، فإنني أقترح عليك بشدة أن تبدأ بإصلاح النوم، لأنه ليس من المستغرب أن يكون العامل الأكثر أهمية الذي سيؤثر على إنتاجيتك. نم بقدر ما تريد، ولكن تأكد من الذهاب إلى الفراش كل يوم في نفس الوقت تقريبا. غالبا ما يكون الناس متحمسين ويبدأون بكل شيء دفعة واحدة ويتعبون بسرعة ويستسلمون. لذلك لا ترتكب نفس الخطأ. تأكد من البدء بعادة واحدة في كل مرة. بمجرد أن تقوم بضبط نفسك في ذلك، فما عليك سوى المضي قدما.